بسم الله الرحمن الرحيم والله الخالق البار سبحان الله. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض سبحان الله. وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. قل هو الله أحد الله الصمد سبحان لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. کیا بات ہے. سلامت رہیں. لم يلد ولم يولد سبحان اللہ. ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم.